7 سنوات وبعده ما يحكي عراقي؟ لا، يحكي مكسر. هو اصلا هو هم مكسر، هو لو ما مكسر ما اجى من هناك اللي جاي. صحيح. العراق هو نفسه مكسر يا هم اثنين صح. احنا نخلص الحلقة وياك، سولفت هواي، انت قلت انا اول مرة ما اسولف، يعني شنو هاي هسه رايك؟ انا كاتب هنا امي. اي. ايه، كلمة امي جمالية يعني. زين، هنا شنو؟ هنا جمجمة. ماكو ربط، جمجمه وين؟ ام وين؟ هذا الشاب هسه والده ما يزوجه لان فد اربعة خمسة متزوجين اخوانه ببيت واحد، ثلاث اربع غرف. ايجار. ايجار؟ اي صح. ايجار. اي. يعني الحمام انت 6 ايام يلا يلحقك السنة. ضعف انت، هو شباق، انت علك شباقي بعد. ان شاء الله نصير تجار. هو شوكت يوم القيامة، سنون طايحة، العيون 6 على 9. ما دام بالزوراء هي بها حديقة حيوان وكذا. بيها اسد وبيها نمر، كل شيء بيه. اي، انت متعلق بهم. طبعا. حياك الله. حياك.